بالمناسبة، هي ال package راح نقدمها قيمتها 500 دولار. كل التضبيطات اللي تسويها خلصت، هسه اجى الوقت اللي اشوفكم ال RV من جوا، بس قبلها بقت شغله واحدة بسيطه. ظل بعد بس نعطر المكان، هسه لازم اسويها ريحتها وكانما عباك داخل الفندق جديد. راح اعطيك هلا احدث جهاز تعطير بالعالم. هذا هو حازم العطار، صاحب شركة دكتور سنت فرع كندا، واللي ما يعرف، دكتور سنت هي شركة تعطير تعتبر حاليا من الأوائل على العالم، متعاقدين ويا أهم الشركات العالمية وأكثر من 3000 فندق حول العالم، مثل أرماني هوتيل، شركة ماكلارن، منظمة الفيفا، وحتى شرطة دبي. إذا راح أظل أحكي على الشركات اللي يتعاملون وياهم، الفيديو ما راح يخلص. الحقوا حازم وشوفوا profile هم موجود بال description. فبعد ما عرفتكم على حازم، اجيت اشوف ال RV واخذ منه عطر مرتب. بس تعال على السريع، بس تعال. رح تقول لي، والله العظيم توقعت. تعال خليني اشوفك إياه. نعم شيطانك، والله انك مجنون. حاسس حالي هي بالطياره، وهذا حمام طيارات. اي والله مرتب. والله برافو. وهذا هنا كنتور، هاي هنا تقدر تشيل الخزانات هذولا. حلو حلو، في برا؟ اي هذا. انا اهم شيء عندي الاكل. اي لا، هنا وهاي الفريزر هنا فوق. Man. ترى بعدها جديده. غاز كامل هذا. اي طبعا، كله كامل، كل شيء عندي، كل شيء مضبط. فرن، بكره اذا ربح العراق تعمل لنا قالب كيك احتفالات. okay زين، احكي لي عنها، شنو هاي، ايش بيها؟ كابتن، بكل بساطة هذا قلت لك هي يعتبر من احدث الاجهزة للسيارات، app control، WiFi، Alexa، Google، تعمل له schedule من الصبح للمساء، ريحه السيارة دائما fresh وطيبه. والله حلو. اخذت من عنده هذا الجهاز الرهيب اللي راح يفيدني بالسفر، وحازم حب يقدم لكم هديه، تعالوا نشوف شنو هي. بالمناسبة، هي ال package رح نقدمها قيمتها 500 دولار. هذا واحد من افضل اجهزة التعطير بالعالم. شو؟ WiFi، Google، app control، ال new version تبعه بيكون فيه كمان speaker. زين. اخذنا عليه جائزة اجمل جهاز تعطير لعام 2025. لا تنسى تكتب comment وتسوي لي follow على مود تكون احد الرابحين والاستلام من احد فروعهم ال50 حول العالم، يعني يوصلك يوصلك.